لك صاير بشغلك، لك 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 حط شبك خايف. ايه شو انا؟ ليش هيك فادي ميزانة؟ مو مزبوط. وكل الله، شو مو مزبوط؟ لا اله الا الله. ها اذا حطينا هدول، ها شوف شلون عمل قيم هدول، شوف هي الكفة شلون نازل، ما بيجوز. اكيد. وهي كمان هدول. لا يا ابو منيح فادي. هيك؟ لا ابو فادي، بالاخرة ما فيها كمشه سكر، فيها الا من اتى الله بقلب سليم. لك لا حول ولا قوة إلا بالله. لك أخي شو عم تقول أنت؟ شو عم تقول؟ كأنك عم تسمعنا إنه نحن غشاشين. محشوم يا أبو فادي محشوم، أكيد مالك منتبه، بس شغلتك بسيطة. ما فهمت شلون يعني؟ خلص خلص هلا بدقيقة واحدة بصلح لك يا خلص. لا الله يسترك ليقوم يخرب. الله يسامحك، لك هي شغلتي، الله يرحمك يا أبي، كان يقول لي ضيع عنك بهالبلد، لك أنا إيدي ذهب. إذا هيك كتر خيرك. بسم الله. مرحبا ابو فادي. اهلين ابو عبدو. كيلو عدس زكاتك. دقيقة زكاتك لحتى نظبط الميزان. يلا. لك شو سوي؟ لك شو سوي؟ شايفه صار 1000 شقفة. لك طول بالك، ليش بصلتك محروقة؟ هلا انت ميزانك ما بدك اياه يزين على الشعرة؟ طبعا. طول بالك، انا مو مشان شيء، مشان الحلال والحرام، مشانك. لك هذا مو عنا كان بيعرف يظبطه. إذا مطول امشي ها. عمو بدنا كيلو معكرونة. إيه، طول بالك شوي عمو. عمي تعال هون، تعال هون. شهل لي ايدك شوي ابو فهمي. ناولني الاول قال لك من عندها. لك هذا صغير، اعطيني الكيليين. هي الكيليين. بده ضربة مثل الخلقة، هذا ميزانك. لك شو سوي؟ يا شوف شو هي. خربت الميزان. لك شو خربته؟ ليش كان الميزان ظابط لحتى انا خربته؟ إيه الله يعدمك هالميزان شو هريان. شو امرته سيدي؟ إيه كان مثل الليرة الذهب قبل ما تمد ايدك عليه وتخربه. لك هلا شلون بدي زين للعالم؟ الله لا يعطيك عافية فوق تعبك. ابو فادي لا تكبر بالكلام وخليك محترم احسن لك. ها. إيه انا محترم غصبا عنك. بالكف ولا وديك. يخرب بيتك. لك هذا بده قتل مرتبه 5 نجوم. يخرب بيتك. شركت يا عم. لك كثير الغلبة، عطوه تلتين الدنيا، قال لهم التلت الثاني لمين؟ لك يخرب بيته. دوخني.